استاذ احمد. السلام عليكم استاذ روب، كبير من كبائر، استغفر الله، الذنوب. عمالقة ال social media. اقسم بالله اني محظوظ يا عيال، اللي قاعد جنبي عنده كم؟ عنده 5 مليون. لا لا. باقي لي شوي 5. انا جالس جنب الممثل روب ستار. اهلا وسهلا فالكون ارينا، اهلا محمد مرحب طلعتي مبروك. يا رب البيت يا مودي، عيب عيب غلط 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 عيب يا اخي، 12 مليون. لا. خل نسلم يا مودي يا اخي، عيب يا اخي. وين؟ لا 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 لا، ما في. انت الحين جايب؟ والله معليش. ما جبنا سكين زينه. عمر سكين. لا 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 لا. عزيز عزيز يا اخي، يا اخي، لا يا اخي، والله يسمنونك مرة ثانية، والله العظيم والله يسمنونك مرة ثانية. يا عيال خلونا سكين. خلينا نسلم، خلينا نسلم. السلام عليكم. لا شيل شيل عنا الكيكه يا اخي. خلاص يلا بسم الله. اهلا. احترق بنفسي تبي. إيه، طولت يا عيوني. اهلا. صح صح. الرياض يا اخي. يلا حيه، نورنا يا حبيبي. ارحب، يلا حيه. احلى من يطلع في vlog ي معها. والله عمرك السعادة، نورتونا، الله يسعدكم. يا بعد عيني. بيتكم الحلوة. هلا هلا بالشيخ، هلا بالمدير الكبير. اقسم بالله أسعد شفت، اخيرا شفتك، اخيرا شفتك والله العظيم يا حبيبي. الله يسعدك. هلا. صلعتي. مرحبا. مرة اشوفك القصيم، مرة اشوفك وين؟ يا حبيبي الرياض. والله اني استانست يوم شفتك. بالله. يا حبيبي يا شباب. يا حبيبي. انا يلا حيو شواربه، يلا حيو. الله يا حبيبي، الله يسعدك. امانة ما يستحون صح؟ قلت لهم اقلطوا اقلطوا في ده. وين والله كبيرين يا عيال، يا عيال عيب. قال اقلطوا واحد من كلكم. ايه الشاي صوت معهم ليش؟ خوي. بليت بليت. لا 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 لا. السحب اللي وعدتكم فيه الان وقته، وهذا فاز بلاي ستيشن 5، وهذا collection power، وهذا ولي فازوا بالتذاكر. الله يوفقكم، مشاهده ممتعة للمقطع، نشوفكم سحب جديد. يا عيال اقسم بالله هذه مصيبة ان غرفتي تكون هنا. هذا رقم 25 عطى. لا لا لا، هذا سندريلا، هذا سندريلا. افتح يا ورده خلاص. لا لا لا، ما نقدر احد. احد يبي يتعاطى؟ لا. حبيبي والله ما تقفل الباب. يا عيال لا والله ما تقفل الباب، والله العطف. توسخين والله ريحه حلوة يا اخي، والله قسم بالله ان ريحه حلوة. والله لا والله العظيم كلكم معذور. لا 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 لا، باقي اثنين، لا لا اثنين باقي. يلا يلا. بعد بعد بعد. لا بخذ هذا يا مستحيل. هذا ابو صالح، ابو صالح. احد باقي ولا باقي؟ باقي. ايوه وش ذا يا عيال؟ بسم الله عليك. روب وش ذا؟ لا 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 لا، هذه كلها هدايا؟ اي والله انا هدايا الحمد لله. والله ما تاخذه، والله والله ما تاخذه. والله جيري. ايه اسمع اسمع، نفس لوني نفس لوني. جاسر ورب البيت اني اعرفها واحدة واحدة. اطلع برا. طيب اسمع، انا بقعد هنا بدون ما حد يطلع معي شيء. يا عيال والله كثير قتلهم. عنده دباديب صغيرة اكثر مني صح، ولكن انا عندي دباديب كبيرة مرة اكثر منه. ايه باقي بغرفته. ايه لا لا بغرفته، لا لا نحسب، احنا نتكلم عن المعرض بس. نتكلم عن المعرض صح. انا عندي دباديب كبيرة مرة، يعني شفت كمية الدباديب الصغيرة اللي عنده؟ انا كمية دباديب كبيرة. طيب عندك هدايا؟ جتك هدايا؟ ها امك. بس طيب رهب وعدني وعد روب، قال اللي يرمي الكره ويدخلها هنا ياخذ اي دبدوب. قل والله انا زعلان صعب سمحت وشوي باخذ دبدوب. والله ما تاخذ. والله اخذ. ايه والله لا اقول ابي. لا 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 خلاص خلاص ابي. لا لا ايه قردوني. والله ما تسمى قردوني. وين قردوني؟ 5 كور لازم. 5 كور كم؟ 5 كور؟ لا والله ما تاخذه. 3 ضاعت خلاص خلاص برا. لا ما تعزم، ما يعزم، ما يعزم ويجيبك. تكفى. هي قاعد ابو مسله في غرفتي والله، قاعد استقريت هدف والله اجتهاد والله. لا ابو مسله عندي وياخذونها دباديبي. اللي دخلها اسمه تكفى تكفى بالموز. انا اجرب. والله ما تشم قردوني. ايوه شو؟ لا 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 ابو شو، لا ما تاخذ موزة. لا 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 لا. يا شوف شوف. شو اسمه الفعالية اللي بعدها ان شاء الله بعد ربع ساعة. يلا تقدرون يلا اي خلاص. قسم بالله انه قهر صح؟ قهر مرة صح؟ اي والله قهر مرة. اي قاعد يصير قهر. ورب البيت اني اعرفها دبدوب دبدوب. والله ما تاخذ. والله ما تاخذ. تعال يا صغير تعال. بيدخلون جمهور بيحطون روب في وجههم فبيشوفون ردة فعل العيال. بمقلب العيال بين قوسين. وزوها. الحين بنطلع كلنا مع الاغنية خلاص؟ اذا طلع الاغنية حطوها على وجهكم بس. يلا يا عيالي يلا اخواني. كش عليك شين وجهك شين. والله ما كنت اتوقع انها تضبط لكن والله طلعت جامدة. yes عبود تو جاي من المستشفى مسوي عملية. بروح اتفق مع العيال بدل ما ننزل عند الجمهور بنروح على طول عند عبد الله بنعطيه كيكة وبنلخمه. let's go. الله كيكة لا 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 بالفشار طايح الفشار تحت. رجعها حتى بالكيك حل. عبود متحمس مرة قاعد يتحمسهم عشان قلت له ايه اهلي موجودين. قد حيله عبود ما يدري بيدوخ الحين. بيدوخ الحين ما ندور عليه. في شيء ما تدرون عنه يا جماعة الخير. الحمد لله على السلامة. اسف على السلامة. الان. رب البيت يستاهل. قسما بالله انك تستاهل، تراها فترة صغيرة وفترة قصيرة وحدد دقرك.